السلام عليكم البنات، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى الف خير. البنات، بنادم يحضي راسو، بنادم يحضي راسو. راه هاد السيد قال لك تسربوا فيديوهات ديال البنات اللي تيعرفهم، ومنهم واحد الفيديو ما كيبانش فيه الوجه ديال رجاء. بالحق بزاف ديال الناس اللي فهموا من خلال ماشي على الوجه، يعني فهمتوا البنات. وفيديوهات كيتباعوا، الا بغيتي تدخل تفرج فيهم خاصك تخلص. وهو داك النهار خرج اعترف، كان قال لهم انا راه قبل من الزواج ولا ما نعرف شنو هو، راه كنت كندير فيديوهات، راكم عارفين، كان كيبيعهم. شوفوا الدريات، هادشي راه ماشي كذوب، قسما بالله العظيم. راه الناس راه شافوا الفيديوهات وراه مصدومين. دابا راه شي يومين وانتم بداو تسمعوا في النصائح، نصائح الناس اللي اصلا هي ماشي خاص اللي ينصحها، ما خاصش بنادم ينصحها غير بفمو. انا لحد الان اي وحده كتنصح في مواقع التواصل الاجتماعي الا وكتكون زعما داكشي الاخطاء اللي دارت كارثيه. منهم مايا كيف ما شفتوا راه شدات فيه هذاك سميتو ابراهيم، شدت فيه بيديها بسنانها برجليها باش باللي بغيتي، ومع ذلك دردك وما تقبلتش انها هي تكون خاسرة كل شيء من عندها ويمشي في حالاته يهرب عليها. بنادم الا غنتصنت انا الواحد راه خاصو يكون يبين ليا، ماشي انا كنشوف فيه اصلا غلط من ساسو لراسو ونبرك حقه. نصائح مايا، نصائح رجاء كوين، وكتبرك تعاير فيهم يا المدلولات يا الفاعلات يا هادي. علاش دير الاغنية ديال اصاله؟ علاش تقولي لي حقه ما عرفت شنو هو؟ خليه ما تعيطيش ليه، علاش كتعيطي ليه؟ وبقى كون عبقى داكشي من جهة التعياط لاباس. وشريتو ليهم الطوموبيلات وشريتو ليهم الديور، وهذا اللي معاها دابا اللي ماشي راجلها راه شرات لي الدار وشرات لي الطوموبيل مرسيدس. مايا تا هي ما خلات ما دارت عليه، صرفت من عندها، خلصت من عندها. ايمان كوين شنو دارت دابا؟ راه غادا بيه الامارات، غتسكن حدا ختها وغتديه معاها، وفاضحيننا وزعما راه هما المدللات. والله حتى قبيلة عاد كتبت لي واحد الدريه واحد التعليق، قالت لي بكثرة ما دخلت هاد الشيء لراسي، قالت لي وليت كان كيبان، وليت كان بقات كتشوف داك الشيء اللي كيديروا هاد المؤثرات. راه كنقولوا ان الناس عاقوا، ولكن كنتفاجئوا انهم ما عاقوا ما حتى شي حاجة. خاصكم تعرفوا ان هذاك الشيء راه عندهم محتوى. الله يهديكم، ما تنقصوش من روسكم. كيفاش تنقصي من راسك؟ عرفتي شناهي تنقصي من راسك؟ تشدي هذاك الراجل مسكين اللي تيضرب عليك تماره، تيجيبها من فم السبع، ويبان لك هذاك الشيء كامل اللي كيدير والو، وتبان لك هادي ولا مايا ولا إيه، شكون داوين على ديك اللي واخده السوري، اللي كانت مزوجه بابو جاد وخدات سيد الرجال ودابا خدات ابو العيال. هادي قالت لهم بغيتو يدابس معايا الدبيزه ديال العيد، لحقاش الدبيزه ديال العيد عندها الحلاوة ديالها، الحلاوة ديالها ديال الدبيزه. ما تتكونش المراة هي اللي تتصرف باش تكون الحلاوة ديال الدبيزه. الحلاوة ديال الدبيزه لالا كتكونوا مدابزين بصح نيت، ما كيكونش مضيعك في سميتو. هي راه قالت لك حكا دكتور، وانا غندخل لموضوع اخر عاوتاني. يلا وتيصالحك يعني بشي حاجة، كل واحد وعلى قد جيبو. حنا راه ماشي غادي هاوا الدريات، والله ينعل الشيطان. هادو راه كتكون عندهم ارباح يوتيوب، ارباح انستغرام، ارباح تيك توك، ارباح ما عرفت شنو. واش باغيين تقارنوا راسكم بيهم؟ ايوا دابا شوفي هاد الوحله كي دايرة دابا مع هاد عمر، حيت هو راه ما باغيش يدخل المغرب. داكشي علاش صافي اللي عطاش الله عطاه، صافي. اللهم مكحله مكحله، اللهم يكحله مزيان نيت. سمعتوا البنات؟ اما باش يكون راجلك راجل حر، وينوض ويجيب لك هذا. باش تعيشي وباش يعيش لك ولادك وباش يكبرهم لك، وفي الاخر تبخسي داك الشيء. حقا مالا حقا هذه ديك المرة هي راه عشاء رومانسي وما عرفت شنو. الدريات الله ينعل الشيطان، والله الا كنت كنصحاب انا الدريات عاقوا، والله الا كنت كنصحاب الدريات عاقوا. عرفتي شنو هي بعدا؟ عاد تبادلوا الادوار، عاد تبادلوا الادوار صاحبتي. بحال دابا هذيك اللي واخده السوري ابو العيال اللي كانت واخده سيد الرجال، تخيلوا انكم يعني هذا تبادلوا الادوار، يعني واللي هو اللي جالس انت اللي خدامه تضاربي، خاصك تلبسيه مع انت قايله دكتور وقايله رجل اعمال، ولا حيت هما كلهم كيقولوا هاد الحوايج هادو، يعني خاصك تلبسيه وخاصك تصرفي عليه وخاصك تخسري عليه وخاصو يسوق طوموبيله واعرة وخاصو خاصو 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 بزاف ديال الحوايج. ها يعني انت ماشي خديتي غير مزلوط وصافي، لا انت خديتي مزلوط وخاصك تبينيه واعر، وتجي عند وحده اخرى وتقولي ليها سميتو تبارك الاخرى مسكينه تقارن في راجلها مع اشباه الرجال. قال لكم ماشي غير هي، اي بنت عرفها تيفيلمي وتيحط وتيبيع. المهم هاد الفيديو هذا اللي تنهضر فيه انايا، اي وحده عرفتي انك سميتو راه غادا الحق دابا ما كاينش في المغرب، ما كاينش في المغرب، يعني ما غيتلاقاش مع مغربيات. تيقلب على الربحه، تيقلب على الربحه، يبقى يدور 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 تيجيبها في راسو. المغرب دابا راه ما يقدش يدخل ليه، ما يقدش يدخل ليه. كانت تنصح وتغوت على البنات وهذا، وكتجي حتى لعندو هواية وها شرات ليه الموطور، ها داتو سافرت به، ها سميتو، ها هو صورها. قال لك صورها ربما هي ما عارفاش، حيت على فكرة كاينين العيالات اللي مزوجات وتيتصوروا. حذاري، راه الله اعلم راه داك التليفون فين يطيح، في يد من يطيح. حذاري، الله اعلم داك الراجل ما تعرفي، يقدر واحد النهار غيولي ماشي راجلك، يولي راجلك واحد اخر. شنو يبقاو دايعين فيديوهاتك نتيا مع سميتو؟ ها راه كاين اللي انتحرت غير بسبب فيديوهات البنات. كاين اللي انتحرت، وماشي غير نقولوا حنا حق العرب لحقاش هادي، لحقاش المجتمع من المجتمع، لا لا لا، والله الا طليانيات ومراهقات قسما بالله وانتحروا. حضيو روسكم، حضيو روسكم في لحظة تقدر. مالي اختي انا، مالي اختي دابا انا مالي، لاش يجبد ليا اختي يصور فيا، مالي اختي انايا؟ ها ياك والو باس. وعقلتو على ديك الراقصه دينا، عقلتو عليها ما عقلتوش عليها؟ حتى هي لقات راجلها انه مصوره خزنه وشبعت بكا، وتا هو يتباعوا ديك الفيديوهات ديالها، باعهم وراجلها. واختي اختي ما عرفت اختي، ولكن الرجالة راه باينين، راه باينين عاوتاني. هذا اختي راه كان باين من الاول، ودارت هذيك سميتو، ودارت هذاك ال live بحال هكاك من بعد ليلة الدخلة، ولا ما عرفت في ليلة الدخلة راه كان داكشي، راه كان في الاول لا يبشر بالخير في الاول. والمشكلة ان بنادم كيدير نفس الاخطاء. دبرت على واحد عاوتاني صغر منها، انا ما كنقولش تقدر تكوني صغر منه تعيشي بخير هانيه، عاودت نفس الاخطاء، صغر منها سميتو عمر، هادشي كله ماشي مشكل، صغر منها وسميتو عمر ماشي مشكل، داكشي صدفة. ولكن باش تعاودي تبداي من ال zéro عاوتاني تبداي تعطيه في الفلوس، ايوا لا عاوتاني. وكانت ساتراه، كانت ساتراه. شوفي غير هذا ناض برك يبيعوا سميتو في هذا، او تيقول لهم كتقولوا لي كيفاش كتدبر على الفلوس، وانت كيفاش كتدبر على الفلوس اللي عرفتيها تتمشي. واش غيبقى، واش غتبقى هارب من بلاد لبلاد؟ غطيح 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 غطيح. والله الا كاتبين الناس اللي سميتو، الناس اللي تفرجوا في الفيديوهات كاتبين وانا اللي كيفاش كيشوف باه، هو واقيلا باه ميت، واقيلا عايشه، واقيلا عايش جداه. حاله زعما، حاله دار هاد السيد. داك النهار ناض كيعاير في وجاده، دابا ها هو حاط الفيديوهات. من بعد ما ماشي ديك المرة ثاني ماشي غوزي، ما تعرفيش فين. دابا هو من تيطيح ليه التفاعل تينوض تيبركي اي حاجة، يعني ما اي حاجة خايبه، اي حاجة ما عرفتش كي دايره، صافي ما بقاوش عنده حدود، ما كاينش خطوط حمراء. اختي شحال صبرت ليه وشحال وكانت كتبغيه، كتبغيه وتغير عليه حتى هي، ولا وما ديرش هكا وما ترينيش بهادي وما تفعلش وما تتركش. يا اختي وتبرك تقول لك حكا لاش تعيطي ليه يا المدلوله، لاش تديري ليه يا المدلوله، يا ودي كون بقينا غير في التعياط، كون بقينا غير في التعياط. ها الدريات، انا من هاد المنبر كنقول لكم عيطوا الدري، عيطوا الدريات، عيطي ليه اختي، ما تخليهش يصورك، عيطي ليه، حملة عيطي ليه، عيطي ليه، ما تخليش غير ياخذ فلوسك، عيطي ليه، عيطي ليه وما تثقيش فيه، عيطي ليه. شتو انا بالنسبه ليا التعياط عادي، فهمتوا؟ التعياط عادي. علاش؟ انا نقول لكم علاش. مقارنه، انا ما كنقولش لكم دابا داك الشيء القضية ديال عيطي ليه، غير مقارنة بداكشي اللي كيديروه هما، فهمتوا؟ اما الا قدرتي انك ما تعيطيش ما خاصكش تعيطي، ولكن ماشي تقولها لك وحده تعطي ما خلات ما عطات، ما خلات ما عطات، فهمتوا؟ واش انت ديري اي حاجة باش ترضيه وواحد اخر ما تطولش تعيط ليه؟ oh là là، عيطي ليه. قال لك ليحو واللي بغى يشوفو تيخلص. عيطي ليه، يعني كانت كتصرف عليه، دابا فيديو تيتخلص عليه، عيطي ليه. المهم البنات ما تيقوش، في لحظة تندمي عليها حياتك كامله، فهمتوا؟ واخا يكون راجلك، لا حبس معلم، انت اش كدير؟ هو اصلا غيبان لك من هنا، غيبان لك راه ماشي ما هو راجل ما هو حتى حاجه. الراجل ما يقولش لمرتو هادشي. ولنفرض الفيديوهات طاحوا في مشالك بالغلط اخويا عند صاحبك، ها طاح لك، ها طلقك، ها نوليو نعدو في بركه. ما تبقاو تنصحوا سميتو، نتوما اصلا نصائح ما درتوهم حتى لروسكم، ما عطيتوهم حتى لروسكم. تبركو تخسروا على الرجالة في الفلوس، تبركو كاين اللي مزوجه وكاين اللي ما مزوجاش والله يستر. ولكن شدوا نصائحكم عندكم، شدوا اللي ما كيديرش بالنصيحة ما ينصحش بها من الاخر. واش انت شنو انت تنصحي وانا نشوفك كديري في شي حاجة اخرى؟ ما بنادم ما كيمرقش.